هذا الموضوع أنه يوجد بعض نقول الأعمال التخصصية الكبيرة، وشركات التركية لها دور كبير في هذا الموضوع، وهي رائدة في هذا الموضوع. يعني أيضا يوجد أكو منح تركية لتحلية مياه البحر، ممكن عندهم أكثر من موقع الآن يدرس لإنشاء هذه المحطات. وملف إدارة المياه وأيضا حتى صندوق التنمية التركي سيذهب إلى مواضيع تخص الزراعة وتخص دعم محافظة البصرة.